السلام عليكم. إذا بالنسبة لهذا الفيديو غادي نشرحو الدرس ديال l'application de la propagation rectiligne de la lumière، تطبيقات ديال الانتشار المستقيم للضوء اللي شفتوه قبل. الدرس اللي قبل كان propagation rectiligne de la lumière، دابا لي زابليكاسيون تطبيقات ديال هاد القانون اللي كنتو شفتوه قبل. إذا أول حاجة كاين بزاف ديال المصطلحات اللي خصكم تعقلوا عليهم واللي هما جداد، من بينهم لا chambre noire اللي هي العلبة المظلمة. شنو هي لا chambre noire؟ C'est une boîte opaque، علبة معتمة dans une face translucide، واحد الجهة كتكون نقدروا نقولوا شفافة، كيكون فيها مثلا بابي كالك الورق الشفاف ولا لو فيغ ديبولي، وكتلعب الدور ديال l'écran. et dans la face opposée وفي الجهة الأخرى كيكون عندنا لو diaphragme. وفي هاد لو ديافراغم اللي هو الجهة اللي كيكون فيها هذاك الفتحة وداك الثقب، داك لو ترو اللي كنسميوه ستينوبي، ولا خصكم تعقلوا عليه. ايضا من بين المصطلحات اللي كيسولوكم عليهم ستينوبي هو داك الثقب اللي كيكون عندنا مثلا بالنسبة لهاد العلبة المظلمة، هاد لا شامبر نوار. هادي كانوا يعني كيستعملوها باش ياخدوا الصور. دونك عندنا هذا هو لو ستينوبي. و l'autre côté هي اللي كتسمى l'autre face هي اللي كتسمى l'écran، واللي كتكون يا اما بالبابي كالك ولا بالفيغ ديبولي. وقلنا بلي هاد العلبة كتكون معتمة. اذا عندنا هنايا الصورة ليماج obtenue avec une chambre noire، الصورة اللي كنحصلوا عليها من خلال هاد العلبة المظلمة، واللي كيطلبوا منكم من بعد نتوما ترسموها في الأغلب. دونك عندنا هنا تجربة بلاسي دوفون لوفيرتور، قدام هاد الفتحة اللي هي قلنا ستانوبي د لا شامبر نوار، غادي نحطو ان كور لومينو، واحد الجسم مضاء، خصو يكون مضاء باش تدخل لنا أشعة الضوء لهاد الفتحة. وحنا شفنا في لو برانسيپ د لا بروباغاسيون د لا لوميير باللي كيمشي عن طريق خطوط مستقيمية. دونك ملي كنرسمو هاد الخطوط اشنو غادي نلاحظوا؟ غادي نلاحظوا انه كيعطينا واحد الصورة اللي هي ليماج، كنقولوا ايماج غيال، صورة حقيقية اي رونفيرسي. دونك كتكون صورة حقيقية ومقلوبة ديال هاد لو كور لومينو اللي كان عندنا في الاول. دونك خصكم تدربوا على الطريقة تاع الرسم ديال هاد الاجسام. كل مرة كيعطيكم شي مرات كيعطيكم فقط بحال قطعة ا بي، وكيطلبوا منكم تلقاو الصورة اللي هي ا بريم بي بريم. بحال هاد المثال مثلا عندنا ا بي وكنرسمو يعني خطوط مستقيمية، وكنلقاو ليماج اللي كتكون قلنا رونفيرسي. دونك بالنسبة لوبزيرفاسيون اللي قلنا on obtient sur l'écran de chambre noire une image A', B' renversée par rapport à l'objet AB. وكيطلبوا منكم يعني شنو هو الحاجة اللي شنو اللي كتعطيكم هذيك، شنو هما المميزات ديال هذيك الصورة. Donc l'interprétation selon le principe de la propagation de la lumière. Donc شنو اللي عطانا ديك l'image renversée؟ راه هو le principe de la propagation rectiligne de la lumière. Donc émise ou diffusée par l'objet AB à travers le sténopé. Donc دوك les rayons اللي كيدخلوا من خلال داك الثقب اللي هو سميناه ستينوبي est parvenu jusqu'à l'écran، كيمشي حتى للشاشة باش يعطينا الصورة A', B'. Donc شنو هما les paramètres qui influent sur la qualité de l'image؟ شنو هما؟ كيسولكم ايضا هذا السؤال شنو هما بحال قلنا المعطيات اللي كيأثروا لينا على هذيك الصورة. لا كاليتي كنقصدوا بها نقدروا نقولوا الطول ديال هذيك القطعة مثلا، الوضوح ديالها الى اخره. دونك شنو اللي كيأثر لينا؟ اول حاجة la distance entre l'objet et le sténopé de chambre noire، المسافة ما بين لوبجي، ما بين هذاك الجسم وما بين هذاك الثقب. من بعد لا بروفوندور د لا شامبر، العمق ديال هذيك الغرفة اللي هو المسافة ما بين الثقب وما بين الشاشة. دونك هذا بالنسبة للفقرة الأولى. و
وقلنا أيضا آخر حاجة دونك عندنا 3 تاع المميزات، 3 تاع الخاصيات اللي هما قلنا أول حاجة المسافة ما بين المسافة ما بين هداك لوبجي وما بين الستينوبي اللي هو داك الثقب، وثاني المسافة ما بين لا ستينوبي اي ليكرون، وثالث حاجة لا تاي ديال لوفيرتور. هاديك لوفيرتور ديك لا ستينوبي إلا كانت كبيرة ماشي بحال إلا كانت صغيرة دونك غتبدل لينا الصورة حسب هاد لي 3 كاركتيرستيك اللي ذكرناهم. هذه الفقرة الأولى. الفقرة الثانية في الدرس كتهضر على لي زومبر، الظلال ولا الظل. دونك عندنا جوج ديال الحالات، تشوفوا كا دو سورس لومينوز بونكتويل، الحالة ديال ملي كيكون مصدر الضوء نقطي، ونشوفوا الحالة ملي كيكون ماشي نقطي. Donc on appelle source ponctuelle une source lumineuse dont les dimensions sont très petites par rapport aux dimensions de l'objet, pour laquelle, vu depuis l'objet, tout se passe comme s'il n'y avait qu'un point qui émet de la lumière. Donc نقولوا بلي كيكون مصدر ديال الضوء نقطي ملي كيكون عندنا المصدر ديال الضوء صغير بزاف مقارنة بهداك الجسم، بداك الجسم اللي غادي نديرو عليه داك مصدر الضوء. دونك كيكون مصدر الضوء بحال عبارة عن نقطة تقريبا. دونك مثلا بالنسبة لهاد الشكل كيكون عندنا لو سورس، قلنا لو سورس غادي يكون عبارة عن مصدر نقطي بونكتويل، وكيكون عندنا واحد الجسم وفي الأغلب كيديروا لكم واحد لابال، وكيكون عندنا ليكرون. دونك اشنو غادي نلاحظوا في الشاشة؟ غادي نلاحظوا بلي غيكون عندنا واحد الظل، وهنا كاين بزاف تاع المصطلحات اللي خصنا تركزوا معاهم مزيان. دونك غادي نشوفوا الا رسمنا الا كملنا يعني الشكل غادي يكون بهذه الطريقة هذه. دونك هذا هو لو سورس، هذا هو لوبجي. دونك لو سورس لومينو اللي كيعطينا الضوء، وكاين امامه هذيك الكرة، و خلف الكرة كاين عندنا الشاشة. دونك بالنسبة لهاد لوبجي غنقسموه لجوج ديال الأقسام. القسم الأول غادي يكون عندنا مضاء اللي داروا لكم هنايا بالأخضر، هو اللي جا فيه الضوء، واللي موراه غادي يكون مظلم. علاش مظلم؟ حيت دونك كاين في اللور دونك مظلم، وهاد الجزء كنسميوه اومبر بروبر، الظل الخاص. دونك خاصكم تعقلوا عليه هذا الجزء المظلم. دونك لا زون كي ني با éclairé dans l'objet هي اللي كتسمى لومبر بروبر، الجزء غير المضاء من هذيك من داك لوبجي. اون جينيرال حنا دابا هنا الكرة. تاني حاجة عندنا هاد لا زون اللي كاينة من مورا هاد الكرة، هاد المساحة كلها، دونك هادي كتسمى كون دومبر، هادي كتسمى كون دومبر ولا زون دومبر. بزاف غتلقاو كون دومبر لان على شكل كون، بحال على شكل مخروط، داكشي كنسميوها كون دومبر ديال الظل. وفي الشاشة غادي نلاحظوا غتكون عندنا دونك نورمالمون بما ان هذه كرة، فالظل اللي غادي يكون عندنا في السبورة غادي يكون على شكل دائرة. هذاك الظل هو اللي كيتسمى لومبر بورتي. دونك فرقوا ما بين لومبر بروبر اي لومبر بورتي. لومبر بروبر كيكون في لوبجي في هذا الجسم، لومبر بورتي كيكون على الشاشة. وفي الشاشة غادي يكون عندنا يعني البقية تاع الشاشة كلها غادي تكون اكليري، دونك كتسمى زون اكليري. فوالا دونك يعني نتوما كتقدروا تعطيو التعريف الا فهمتوا كل واحد من هادو، نتوما تعطيوهم التعريف من عندكم. دونك مثلا بغيت نهضر على لا كون دومبر، هي لا زون دومبر entre l'objet et l'écran. بغيت نهضر على l'ombre portée، هو لا بارتي ولا بيان لا زون نون éclairée حيت تكون فيها الظل غير مضيئة sur l'écran. زون éclairée هي لا زون éclairée sur l'écran. دونك كل وحدة فيهم تقدروا تعطيوها تعريف إلا فهمتوا. دونك عندنا هنايا مثال آخر. دونك سورس بونكتويل نفس الحاجة، اومبر بروبر هو اللي كيكون عندنا هنايا، هذا كيتسمى كون دومبر. اومبر بورتي هو هذا، و هذه هي لا زون اكليري.
وانتوما كيطلبوا منكم إذا ترسموا الشكل. دونك خاصكم تحاولوا ترسموا هذا الشكل لأنه شكل بسيط وكيتعاود. دونك on observe qu'une partie seulement de la sphère من هذيك الكرة éclairée. طبعا الكرة ما غاديش تكون كلها مضيئة، غير الجهة اللي مقابلة مع داك الضوء هي اللي غتكون مضيئة. الجهة الأخرى قلنا ما كتكونش، كتكون مظلمة، داكشي كتسمى l'ombre propre. دونك شنو l'ombre propre هو la zone sombre du corps opaque et appelée l'ombre propre. opaque حيت ديما كيديروا لكم واحد الجسم اللي هو معتم، ما كيدوزش الضوء. الكرة ولا أي حاجة أخرى ما كدوزش الضوء. On observe sur l'écran une partie non éclairée. دونك في l'écran لا بدا غيكون عندي واحد الجزء غير مضاء، وانتوما تقدروا ديروا هاد التجربة في الدار. خذوا واحد البيل مثلا، ديروا قدام واحد الكرة وظلموا البيت، وغادي تلاحظوا انه مثلا على الحيط غادي تبان لكم الدائرة ديال الظل ديال هذيك الكرة هي اللي كتسمى l'ombre portée. Donc on observe sur l'écran une partie non éclairée de contour circulaire، حيت عندنا واحد السفير، عندنا كرة، دونك غتكون دونك هذاك الظل غادي يكون سيركولير دائري، appelé ombre propre، ombre portée de la sphère. Entre l'écran et la balle de tennis مثلا، ما بين هذيك الكرة و l'écran كاين عندنا ديك لا زون اللي غتكون غتكون non éclairée واللي سميناها cône d'ombre. Donc l'interprétation, la formation des ombres s'explique par le principe de la propagation rectiligne de la lumière. تشكل ديال الظلال ناتج عن القانون ديال الانتشار المستقيم للضوء.